اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات اعلى 10 نيشات اسبوعيه، وزي ما اتعودنا في سلسله الحلقات ديت واللي بننزلها كل يوم اربع اننا بنتكلم على اعلى 10 نيشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه. ودايما بنتكلم على 5 ايفر جرين نيش و5 ترندنج نيش. النهارده الاربع 8 ديسمبر 2021، واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات وكورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في البرنت أون ديماند أو الطباعة عند الطلب والتسويق الإلكتروني. فلو أنت مهتم بواحد من المجالين دول ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. زي ما اتعودنا بقى في سلسلة حلقات أعلى 10 نيشات أسبوعية، أنا عليا أعمل الريسيرش على النيشات والمجالات اللي عليها منافسة قليلة واللي أنت ممكن تحقق منها أرباح، وانت عليك تعمل الريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك، وبعد كده تبتدي تصميم. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا. النيش الاول معانا الاسبوع ده وهو I have a gun and I'm schizophrenic. كلمه schizophrenic يعني عنده انفصام في الشخصيه. ده طبعا فاني نيش، يعني حاجه تضحك كده، والغرض منه ان واحد بيقول ان هو معاه مسدس وعنده انفصام في الشخصيه، يعني في اي وقت الشخصيه الثانيه هتقوم راكبه على جسمه وماسكه المسدس وتتعامل معاك يعني. فده الغرض من النيش، حاجه كده تكست بيس ديزاين، مش محتاج ان انت تحط اي elements او عناصر خالص. تكست بيس ديزاين بس تحط الخطوط بس شكلها يكون كويس، تعمل افكار كويسه. بلاش ان انا احس ان كل الناس ماشيين بنفس السيستم او بنفس النظام. تحاول تتغير انت مع نفسك وتعمل حاجه شكلها كويس وفي نفس الوقت تليق على نيش زي دوت. النيش ده الغرض منه فاني، يعني يبقى يضحك وكده، مش غرض منه بقى ايه ان انت تعمل مسدسات وضرب، لا، حاجه كده فاني وخلاص. حاجه كده زي دي مثلا لو انت بتعمل element بسيط زي ده برضه يبقى شكله كويس جدا وما فيهوش مشكله. النيش الثاني معانا الاسبوع ده وهو totally awesome. كلمة totally awesome ديت فيها تلاعب بالألفاظ شوية. في كلمة turtle طبعا احنا عارفين turtle هي السلحفاة، والغرض من التصميم أو التلاعب هنا بالألفاظ كان totally awesome. ده الأصل النيش totally awesome يعني مدهش بشكل كبير، فشالوا كلمة totally ودمجوها مع turtly وخلوا النيش بس يكون شكله فاني بالمنظر اللي انت شايفه قدامك دوت. الغرض منه انت تكتب totally awesome على أي حاجة فيها turtle أو سلحفاة، بس تكتبها بقى جوه بالمنظر دوت، تجيب صوره سلحفاه حقيقيه بتاعت الميه، سلحفاه البر، وتكتبها على جسمها بالمنظر دوت. تعمل حاجه زي كده، تعمل حاجه زي كده، بس طبعا لازم تبعد عن نينجا تيرتلز اللي هم سلاحف النينجا اللي كنا بنتفرج عليهم واحنا صغيرين. ما تعملش الكلام دوت لان الحاجات دي كلها برده كوبي رايتد. حاجه زي ده كله كده كوبي رايتد، ما فيهوش اي علاقه بالنيش اللي احنا بنتكلم فيه ده، كده كوبي رايت. حاجه زي كده بقى، شوف الحاجات دي كلها تقدر تلعب فيها وتعمل فيها اللي انت عايزه بالشكل اللي انت عايزه، بحيث تطلع نيش او تصميم شكله كويس يعجب الناس. النيش الثالث معانا الاسبوع ده وهو وولف اند اول. كلمه وولف اللي هو الذئب، والاول اللي هي البومه. طيب ايه الغرض من النيش ده؟ انا الحقيقه دورت كتير في النيش وكل اللي توصلت له ان هي بتظهر المخلوقات الليليه اللي بتعيش او بتصطاد بشكل كبير في فتره الليل، زي البومه وزي الذئب، ودوت كان الغرض من النيش يعني. فطالما هم هيظهروا في وقت الليل، حاول ان انت تطلعهم بمظهر مثلا مخيف شويه او مظهر جدي شويه. يعني لو جينا بصينا مثلا على حاجه زي كده، شكل التصميم حلو جدا، حاجه جدي، حاجه زي كده برضو تصميم حاجه جديه وشكلها حلو جدا في المنظر ده او المنظر ده، والحاجات دي كلها شكلها كويس. حاول تبعد عن الانيميتد ستايل، الحاجات اللي بالمنظر ده، لان مالهاش علاقه قوي بالنيش. تصميم زي ده تصميم رائع جدا وشكله كويس. حاجه زي كده برضو شكلها كويس جدا. نشوفه هو مثلا ايه، اختار راس الذيب وقام حاطط جوه ديب وبومه طايره جوه. في ناس بقى تقوم دمجهم لك مع بعض بالمنظر دوت، حد مثلا يقوم عاملهم لك كده بالمنظر دوت، حاطط ديب وست مثلا. هتلاقي في افكار كتيره جدا جدا في نيش زي دوت، بس هو ده الغرض منه انك تبريزنت ذا نايت كريتشرز. النيش الرابع معانا بقى ايه الاسبوع ده وهو behind every strong woman is her cat. يعني خلف كل امرأة قوية هو القطة بتاعتها. طيب النيش دوت طبعا تقدر تستعمله بقى بشكل كبير جدا. تكست بيس ديزاين، ممكن تحط elements، ممكن تحط ornaments، ممكن تعمل اللي انت عايزه، بس الغرض ان انت تكتب كل الكلام دوت بشكل كويس فيه تكست، وبعد كده تعمل اللي انت عايزه بقى حواليه. واحد زي دوت اختار الوان رائعه مع خلفيه رائعه
بفونت كويس وحاجه سيمبل جدا، ما عملش اي حاجه غير ان هو ميله كده شويه، كبر خطوط عن صغر خطوط، وبالمنظر اللي انت شايفه ده حاجه شكلها كويس جدا. وعلى تابستري من اكبر المنتجات الموجوده على ريد بابل شكلها كويس. واحد زي ده برضو اختار فونت شكله كويس جدا، اختار الابيض مع خلفيه سوداء وحط شويه افكتس الاورنمنتس او صوره لعيونه كده وويسكرز بتاعت القطه بالمنظر اللي انت شايفه ده. الافكار كلها بتبقى سيمبل في الاول لحد ما تطبقها، تشتغل بايدك مره واثنين، واول ما تلاقي تصميم شكله كويس يقدر ينافس فيه نيش زي دوت، صدقني تعالى وارفعه وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش الخامس معانا الاسبوع ده هو بيست فيجن كات داد ايفر. كلمه فيجن معناها نباتي، كات معناها قطط، والدادز اللي هم الاباء. طيب لما تدمج ثلاثه من اكبر النيشز اللي موجوده على ريد بابل اكيد بيطلع لك نيش جديد بالمنظر اللي انت شايفه دوت عليه 687 ريزلت. وطبعا نيش زي دوت ترند الاسبوع ده، وكمان ايفر جرين نيش هيفضل معاك طول السنه. كل مطلوب منك انك تعمل element بسيط بخلفيه ريترو، او لو مش عايز خلفيه ريترو تعمل element بالمنظر اللي انت شايفه دوت، وتختار الوان مناسبه للنيش. ما تنساش ان احنا كاتبين كلمه فيجن يعني نباتي، والكاتس منتشر عنصر الكاتس او القطط، وكمان الدادز ان انت تخليه كلمه دادز مثلا هي شكلها كويس، او تلاقيها مثلا element او عنصر بالمنظر اللي انت شايفه ده اللي هو الفيست بامب مع القطه، هيكون برده شكلها كويس. الخمس نيشات اللي جايين ان شاء الله هيكونوا ايفر جرين نيش، فخد بالك. النيش السادس معانا الاسبوع ده وهو كروس كونتري راننج. كروس كونتري راننج دوت نيش ايفر جرين نيش، وده طبعا مكمل معاك طول السنه. والغرض منه ان كروس كونتري راننج ده نوع من انواع الرياضات المحببه جدا في امريكا، واللي بيتعمل فيها وهي ان الناس بتسابق بعضها في فرق او في اشخاص، يعني اشخاص بس بينافسوا بعض او فرق كبيره بتنافس بعضها في الجري او السباق في مختلف مناطق او بيئات مختلفه في امريكا. بيئه فيها تراب، بيئه فيها ميه، بيئه فيها طين، بيئه فيها حر، بيئه فيها برد، وبيبتدوا يسابقوا بعض ويشوفوا اكتر فريق كسب او ادى بشكل احسن في السباقات ديت وبيكون هو الكسبان. طبعا الكروس كانتري راننج بيكون بيندرج تحتيه رياضات كتيره جدا او اقسام كتيره جدا زي الماراثون، زي اللونج ديستنس، زي السبرنتنج، حاجات كتيره جدا جدا. فزي ما انا قلت كده تقدر تطلع من النيش ده كروس كانتري راننج نيشات ثانيه كتير سب نيش تشتغل عليها عادي مفيش فيها مشاكل. eat faster run faster، عندك مثلا turn run faster left just run. في عندك بعد كده مثلا I'd rather be running she will run and will not grow weary، حاجه كده in it for the long run. حاجات كتيره جدا ممكن تصمم عليها على نيش زي دوت وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش السابع معانا الاسبوع ده وهو سكيت شوتنج. سكيت شوتنج ده نوع من انواع الرياضات واللي فيها بيتم اطلاق صحن او طبق فخار في الهواء، ويبقى في واحد ماسك مسدس وبيقوم ضارب او بندقيه وبيقوم بيحاول ينشن او يضرب الطبق دوت بحيث ايه يكسر الطبق دوت. في طبعا اكتر واحد بيكسر اكبر عدد ممكن من الاطباق هو اللي بيبقى كسبان. طبعا ده نوع من انواع الرياضات اللي منتشره جدا وكانت منتشره من زمان جدا، وكانت رياضه النبلاء. كانت كده اللي عند ان مثلا الناس اللي معاهم اغنياء وعندهم قصر تلاقي في حديقه ورا كده بيقعدوا بقى ايه يجيبوا الاجهزه ويصطادوا بقى فيه في السكيتس ديت، او حتى بيصطادوا كمان كنوع من انواع التدريب ان هم يروحوا يصطادوا بعد كده بط او وز في موسم السفر بتاع الطيور دي. طبعا نيش زي دوت نيش محدش كتير شغال عليه، 1352 ريزلت على ايفر جرين نيش. ده فرصه كويسه جدا جدا انك تيجي تشتغل عليه وتعمل تصاميم كويسه على نيش زي دوت وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. النيش الثامن معانا الاسبوع ده هو سكول سايكولوجيست. سكول سايكولوجيست دوت اللي هو الطبيب النفسي المعالج الخاص بالمدارس. وطبعا هنا المدارس مش قصده مدرسه اعدادي او ثانوي، بتبقى كل مراحل حتى الجامعه بتعتبر مدرسه في نيش زي دوت. طيب الغرض منه او وظيفه الدكتور النفسي المعالج هو الاهتمام بالصحه النفسيه للطلبه، سواء كانوا مثلا عندهم مشاكل اصلا نفسيه او حتى لتجنب او دراسه طريقه تفكيرهم علشان يتجنب اي مشاكل نفسيه في المستقبل. وطبعا في خلال المرحله ديت او خلال علاجه بيبتدي ان هو يقول كلمات او عبارات بحيث انه يطمن المريض او حتى يريحه او يخليه يساعد ان هو يعدي المشكله اللي هو فيها. زي مثلا all feelings are valid، يعني كل المشاعر بتكون مبرره او مسموح بيها. حاجات زي كده بتتيح للدكتور المعالج ان هو ايه يقرب من المريض اكتر، فيبتدي ان هو يعرف يعالجه بشكل احسن. هتلاقي بقى في حاجات بقى كتير جدا سواء فاني تضحك او حتى حاجات لها علاقه بالطب النفسي بشكل اساسي. زي هنا مثلا behavior is communications، يعني التصرف هو تواصل. coffee is my preferred reinforce، يعني القهوه هي المعزز الذهني الاحسن بالنسبه له، كنوع برضو من انواع الضحك او الهزار في نيش زي ده.
النيش التاسع معانا النهارده وهو سبير فيشنج. طبعا هتلاقي نيش شويه غريب بالنسبه للناس، ده طبعا ايفر جرين نيش، ومعناه سبير معناها رمح، وفيشنج معناها صيد اسماك. وطبعا يمكن في ناس كتير ما تعرفش الموضوع ده، بس في ناس بتصطاد الاسماك بالرماح، بيبقى في مسدس كده، بيبقى فيه رمح وطويل وبيبقى مربوط بحبل، وبينزل تحت الميه ويقعد يسبح لما يشوف سمكه ويقوم ضاربها بالرمح، يقوم الرمح طاير ايه ومصطاد السمكه. وطبعا بيكون في صيد لاسماك كبيره شويه، مش بيروح يصطاد بولتي مثلا ولا حاجه، لا بيصطاد تونه مثلا، بيصطاد اسماك كبيره شويه بحيث ان هي الرمح يقدر ينشن على السمكه دي. طبعا نيش زي دوت مش ناس كتير بتعرف عارفاه او عارفه ان هو موجود اصلا، فعشان تصمم عليه فبيديك انت صلاحيه او امكانيه انك تبقى مميز او تعمل تصاميم محدش عملها قبل كده، او يعني ابداعات محدش عرف يوصل لها قبل كده، فبالتالي تحط لك فرصه انك تبيع على نيش زي دوت احسن بكتير من اي حد. النيش العاشر والاخير معانا النهارده وهو sorry I'm late my cat was sitting on me، يعني انا اسف على التاخير، قطتي كانت قاعده على رجلي او قاعده عليا. فطبعا نيش زي دوت ليه محبين القطط، وطبعا في ناس كتير جدا هتحب تشتري نيش زي دوت. طول ما انت عم تعمل حاجه ابداعيه على اي نيش صدقني في ناس كتير هتشتريها. يعني مثلا تصميم زي دوت على قد ما هو ابدع في اختيار الخطوط، اختار اليمنت بشكله غلط، فشكل الاليمنت مش واضح اصلا، ما فيش اي حاجه واضحه من القطه، فبالتالي خلى شكل القطه مش كويس او شكل التصميم مش كويس، فضيع مجهوده على الفاضي. حاول ان انت تختار element او عنصر شكله كويس، ما تخافش من اختيار خلفيات، ما تخافش من ان انت تعمل خطوط شكلها جديد وشكلها مش معروف، حاجه زي كده خطوط بيها فيها شكلها كويس مع الاليمنت شكله كويس جدا. هتلاقي بقى في نيشات كتيره جدا واشكال والوان كتيره جدا في نيش زي دوت، بس حاول ان انت تنقي حاجه لها علاقه بالنيش وان شاء الله هتبيع عليه. وبكده خلصت حلقه النهارده. هسيب لك كل النيشات اللي اتكلمنا عليهم في حلقه النهارده هنا على الشاشه، بحيث تاخد سكرين شوت منهم او تسجلهم عندك وتشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس، لان ده كله والله بيساعدني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت، او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.